شجرة الأرغان هي ثروة وطنية وعامل للنهوض باقتصاديات المناطق المنتجة. بالوحدات الصناعية المتخصصة في إنتاج مادة الأرغان، العمل على مدار الساعة للحصول على منتوج يراعي الشروط الدولية للجودة. الجودة لا محيد عنها رغم قلة الإنتاج بهذه الوحدات الصناعية في الآونة الأخيرة. قبل كورونا كنا كنتجو حوالي 10 طن ديال الزيت ديال الاركان، ولكن من بعد كورونا ولينا كنتجو واحد 2 طن حتى 3 طن، هذا نظرا الى غلاء الماده الاوليه. من بعد الماده الاوليه قبل كانت تدير حوالي 60 درهم، دابا ولات كدير تقريبا 130 درهم. يرجع مهنيو القطاع هذه الوضعية إلى مجموعة من العوامل، منها تقلص مساحة غابة الأرغان والتي كانت تشكل 70% من الغطاء الغابوي بجهة سوس ماسة. ارتفاع سعر المنتوج النهائي للأرغان صعب من مهمة تسويق المنتوج خاصة الموجه للتصدير. حنا الزبائن ديالنا على برا والشرق الاوسط كنا في الاول كنا تنقنعوهم دغيا يخدموا معنا، يعني كنا تعطوهم الثمن تيخدموا معنا. دابا ما تنقدروش نقنعوهم، تيجيهم الثمن غالي حتى هما. بغينا نعرفوا الحلول اللي خاصها دار في هذا القطاع باش حنا ما نضروش. أمام إشكالية تسويق الأرغان، مقترحات عدة قد تساهم في تطوير سوق الأرغان والرفع من تنافسيته محليا ودوليا. تنقترحوا أن يكون واحد الثمن مرجعي، ثمن مرجعي أولا المادة الخام، واحد الثمن مرجعي التكسير ديال هذه المادة من طرف النساء، ثمن مرجعي الزيت في الأسواق المغربية، وثمن مرجعي عندما يصدر. نطلبوا باش من هنا لواحد السنة ولا سنة ونص يتمنع يخرج الأرغان كمادة خام، والتطوير ديالو وجميع المراحل ديال التطوير يتداروا في المغرب باش تكون عنده قيمة أكثر وأكثر وأكثر، وتكون القيمة المضافة ديالو تبقى عندنا هنا في البلد. الأرغان ذهب أخضر وتراث عالمي. تثمين المنتوج وتسويقه بالشكل الملائم سيزيد من قيمته الاقتصادية إلى جانب منافعه الغذائية والصحية.